السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور هانيه؟ نتوما على خير؟ كنتمنى يا ربي تكونوا على الف خير وصحة جيده. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، واخا كنتعطل عليكم بزاف ولكن راه الوقت باش ندير المونتاج والله ما عندي. كما كتشوفوا صبحت هاد الصباح على الجميع، صبحت لي الدار مرونة كما كتشوفوا، وعاد راني عارضه على صحاباتي جايين اليوم. قلت اجي نوض نسوس شوية، يعني مرونة ولكن ديك الروينه ماشي راك تعرفوا الروينه فوق النقا. لهذا كما كتشوفوا معايا غير سست هذيك تما، وعاد غنحيد من بعد الزربيه خرجتها، دوزت لها aspirateur صراحة ما خرجتهاش، حيت بعد مرات كنخرجها باش كنسوسها وكنرجعها. دابا هنايا غير غندوز لها aspirateur وصافي ونقيها. كما كتشوفوا انا كندوز لها دابا aspirateur وداكشي، باش من بعد غادي ندخل الكوزينة نكمل الطياب ديالي. مطيبه كسكسو، جاي عندي صحاباتي، ما عرفتش قلتها ولا ما قلتهاش، جايين صحاباتي ياكلوا معايا كسكسو بالقديد دايرة كنت جبتو معايا من المغرب وهذا، وقلت اجي عشية هي هذيك جايين ياكلوا كسيكسو. ما نعاودش لكم، جا غزال غزال غزال، لان دابا كنمونطي الفيديو راه من بعد ما دقت الكسكسو كليتو وشبعت فيه صافي. هنا دوزت الدار كاملة aspirateur، عاد من بعد غادي ندوز لها الجفاف حتى كنسالي. وهنا يدي هنايا في الشقة ويدي في كسكسو بطبيعة الحال باش يوجد في الوقت ديالو. حتى الكوزينة درت لها aspirateur، كتبان لكم داكشي ال potager مرون، راه حاطه غير les madeleines اللي كنت صاوبت وكسكسو درتو في ديك الفوره اللي كنفور زعما صافي. وهنا وجدت الطبلة، بديت كنوجد كلشي، حطيت داكشي كلشي، جبدت البراد انا عندي كنرجعو في السلوفان باش كيبقى ليا مزيان ما كيكحالش، وعمرت حطيت الكيسان د الماء، حطيت كلشي وجدته في ديك الطبلة صافي وكملت الجميع. كتشوفوا راني جمعت وداكشي وهذا وجدت، قلت ما درتش مقدمه، اجي ندير مقدمه هكا بالصوت ديالي بلا ما نركب الصوت. هنايا راك وجدت هنايا بحال البراد، عاد نغطيه هنايا على الغبرة ولا شي حاجة، الكيسان حتى هما. صوبت البراد، جبت هادي باش نحط فيه واحد ال tarte، درتها tarte citron غنوريها لكم. صافي درت هنايا les madeleines مغطياهم بهادي، حيت الدجاجة ديالها مغطيه بها ديك ال tarte citron. درت هاد les madeleines هكذا ديال الشوكولا، وحدين نديرها فيهم هذاك السكر، حبيبات السكر. درت الخبز ديال المقله عجنتو الصباح، صحاب ليكم داكشي علاش ما صورتش معاكم، بقيت ملهيه ملهيه ملهيه. عجنت خبيزات ديال المقله والله العظيم لا باقيين سخيخنين، درتهم غير صغارين باش يجيو زوينين في الحطه هكذا في الطبيص، في الطبسيل هكذا نحطهم حتى هما. خليتهم هنايا، جبتهم يترخفوا هنايا مسيم مليويات صغيورين، درتهم ديال الزرع، درتهم ديال الزرع من بعد وسخنوا، راهم ترخفوا دابا. غير جبدتهم ودرتهم هكذا باش ما يقصاحوش ليا، درتهم ميكا. جبت كلشي على بكري وجدت كلشي على بكري، باقي الحال باقي ليا حاشاكم غير نجفف الحمامات نقيين. جبت هنايا الزيتون هذا كنت جبتو من المغرب، غسلته ودرتو في زيت العود وجوج رويسات ديال الثومه، كيجي المذاق ديالو زوين. وعاد نحط الزيتون مسلاله حتى هو كاين، والزيتون واحد مشرمل. هادشي اللي غادي ندير. الزبدة بلديه جبتها. شنو هادشي اللي هذا صاحبتي غتصاوب البغرير صافي. هادشي اللي ال goûter ومع كسيكسو. وعاد باقي ليا ال dessert، غسلت العنب ونقطع البطيخ، دايرة غير العنب والبطيخ وال mangue، غنقطع كلشي غير بال fourchette يهزو. نجبد نيت الفريشطات ديال ال dessert، طبيصلات باقي ما جبتش الطبيصلات، ولادي راهم محيحين بالبلاي محيحين. هذيك la tarte باقا في الثلاجة، بلاتي ونشاركها معكم كيفاش الشكل ديالها، ولا عجبتكم نعاود نشارك معكم الطريقة، واخا فايته اختي مشاركة في القناة ديالي الطريقة. رديت البال، شفت بانه معاود فيها الصوت ومخلط وداكشي، mais دابا نعاود معكم واقيلا. صافي هنا كنت جبدت القصعه، غسلتها هكا دوزت عليها، لان اول مرة غادي نستعملها، كنت جبتها من المغرب. جابتها لي اختي من اسفي، قصعه ديال اسفي، داك الشكل ديالها غزاله كما كتشوفوا، بالاخص داك اللون ديال الكحل كيعطيها واحد اللون زوين صراحة. صافي هنا كسكسو بعد ما درت له ديك الطريقة اللي كندير ليه، يعني كتفور بحال لا تفورتي تفويره وحده ولا جوج، هنايا كنحطو في القصعه كنحلو. كما غتشوفوا معايا. غادي نحلو ديك الطريقة اللي كندير انا بالماء طايب، راه فايته مشاركاها معكم، اللي بغيتو نعاود نشاركها معكم مرة اخرى ثاني ان شاء الله. هنايا صافي حليتو كيولي حبه حبه بحال تقولوا فورتوه جوج تفويرات، كنرشوه هكا شوية بالماء صافي، كنكمل الحلان ديالو وكنزيدو يتفور مزيان. ها الكسيكسو زدت واحد شوية د العطريه من الفوق لحت الخضرة، وباقي ليا هنايا درت شوية د مطيشه ثاني هنايا هذا القراعي. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. ايوا نطلقوا شوية ديال العود. هذا ريحه، عرفتوا مع الريحة ديال كسكسو القديد، يا سلام. الطرق الاخر. صافي هنا بعد ما ساليت قديت هكا الحمام الطابيات ديالو، كنت بدلت حتى الفوط حتى هما بدلت، درت فوط اخرين صافي وسديت الحمام. وهنايا بعد ما جاو البنات كسكسو سقيتو داكشي تسقيه عادية كما كتشوفوا، جا غزال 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 بداك بالقديد، ودرت معاه حتى اللحم البقري، وصراحة داك البقري عطاه ليا زوين، عجبهم حتى البنات. صافي هنايا الساعة ديال كان حطيت هكذا ديال ال goûter، كنت نط كنوجد بحال هكذا، حطيت المملحات، حطيت كيك كانت جابتها واحد الصديقة من الصديقات، يعني هذيك كانت ديك الساعة العشية بحال هكذا، كانت راجلي جا من الخدمة. وجدت هكا الطبيله ديالنا، ها نتوما غتشوفوا معايا les madeleines اللي كنت صاوبت حتى هما. وصافي هنايا النهاية ديال الفيديو. هذه الطبيله ديالنا وجدتها هكذا كما كتشوفوا معايا، بطيبطات حطيت داكشي، يعني ما حطيتش بزاف مع كنا يلاه تغدينا. كنتمنى يعجبكم الفيديو لهذا النهار، وشجعوني هكذا، ونتشوفوا الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي، شكرا لكم.